السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باهي، message ليوسف الشاهد اللي فاتنا وحقرنا من الاخر وعلى الاخر. مطالبنا واضحة ومطالبنا تو مساتت، معناها عملنا لها خط احمر، والخط الاحمر راه فت يا سي يوسف الشاهد، معناها وسي في فت الخط الاحمر باش تولي معناها تفاوض في الحرب. احنا رانا تو دخلت انت في حرب، سي دخلت الحرب، مستعدين احنا للقوه. ما دام انت فتتنا وما عبرتناش وتعديت للصفاقس وما جيتناش هنا وما ساعدتش على مطالبنا اللي هي وصلاتك، احنا رانا قابلين وحاضرين وما علبناش ونرخنا وما نولوش. كي انت باش تجي مرحبا بمطالبك هنا في الكامور، وتجينا انت غادي نتفاوض معاك، ما عندنا ما نتفاوض. déjà فت ال date اللي اعطيتها لنا، فت، ما عندنا ما نتفاوضوا. ما غير ما تجي، كان بتجي راك جبت المطالب معاك مرحبا، ما جبتش راه باش ندخلوا في حرب وحاضرين لكل شيء وللموت لكل شيء. شادين عليكم منطقة حدودية كاملة، شادين عليكم ارهاب، شادين عليكم دمار، هم، ميزيريا، سخانة، كل شيء متحملينه. صبرنا ليكم وصبرنا للحقرة، صبرنا لألف حاجة وحاجة، وما حبيتوش باقي تقتنعوا وتفهموا الكون هذا حقنا وباش نهزوه وباش نفكوه رغم أنفكم، بصحة الرقعة وبصحة الوجه وبصحة الأبدان، وما نولوش بالقوة ولا بالسياسة، خاطر تو وصلنا لمرحلة صحة الوجه والتصعيد و on va voir. يا تعطونا حقنا يا بحول الله تشوفوا العجب، نموتوا ولا نخدموا، لا نستسلم ونرخنا. الركبة.